بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مصطفى الشريف. بالنسبه في اخطاء احنا شفناها في اثناء لحام المواسير البي في سي. احنا اتكلمنا عن مواسير البي في سي المره اللي فاتت وفهمنا طريقه اللحام، بس النهارده هناخد بعض الاخطاء اللي انا شفتها واللي حابب انوه عنها عشان ما تحصلش تاني. اول حاجه بالنسبه للجلو، زي ما انا قلت المره اللي فاتت، لازم تكون علبه صغيره وتستعملها مره واحده وبعدين ترميها. ما تحاولش تستعمل الجلو اكتر من مره او يكون محكم غلط. وما ينفعش وانت شغال في الجلو تشتغل وتسيبه مفتوح بالشكل ده. لازم تقفله كل مره، حتى لو تحط عليه الغطا كده بحيث ان الهواء ما يدخلش جوه او ما يسيبش اثر داخل العلبه. رقم 2، انا عندي الماسوره وعندي الملحق. اول حاجه اتاكد ان هما الاثنين جافين، مفيش فيهم اي اتربه او اوساخ او ميه. يعني لو الماسوره دي شغاله وفيها ميه لازم انشفها كويس جدا. الجلو ما بيركبش لا مع الميه ولا مع اتربه ولا مع اي حاجه. اي حاجه هتخش مع الجلو هتبوظ اللحام، هيكون اللحام ضعيف. 3، الطريقه اللي انا باخد بيها الجلو، في هنا حته صوفه اهي، انا بشيل منها الجلو الاول عشان تشوفوها. دي صوف تقريبا او صوف صناعي. حته الصوفه دي هي اللي انا بشتغل فيها زيها زي الفرشه بالظبط. الطريقه بمنتهى البساطه اللي انا بغمرها في الجلو، بعد ما بغمرها في الجلو واطلعها كده ما اخبطش على العلبه، اشفتها، يعني اشيل جزء من الجلو من عليها علشان ما تسيلش، واستعمل دي من داخل اهي، بلفها كامل اهي، وتدخل الجلو لازم يدخل لغايه اخر العمر اللي انت بتلحم فيه. انا شفت ناس بتحط الجلو كده خطأ. ما احطش الجلو في الجزء الخارجي ده فقط، وممكن تحط جلو زياده لو انت شايف ان الجلو بدأ يجف معاك او الجلو يعني مش ما خدش الحيز اللي انت عايزه. تمام؟ ونفس الوقت الملحق بتاعك او الماسوره بتحط عليها جلو من الخارج. الجلو يا جماعه لازم يكون موجود على طرف الماسوره من الخارج، ولازم يكون موجود على الملحق من الداخل. طرف واحد بس ما ينفعش، وتضغط والجلو نفسه بيطلع زي الدبله قلنا بتاعت البروبلين. لازم تشوف الجلو كده يكون طالع. لو الجلو ما دخلش بالطريقه دي، واضغط طبعا باقوى حاجه عندك. لو الجلو ما طلعش عندك وحسيته كده مشمع اهو في ايدك، يبقى اللحام بتاعك ضعيف. ما ينفعش تلحم اللحام ويكون هنا في فراغ. ادي الجلو، ولازم تنتظر دقيقه او دقيقتين على ما اللحام بتاعك يشد او يشمع زي ما بنقول. ادي بالنسبه للجلو. لو انا عندي لحام تاني في الملحق ده ما الحموش على طول في ساعتها، انتظر على الاقل دقيقتين. انا مش عارف ليه الناس بتشتغل نظام القص واللزق وتجري. الموضوع بسيط وسهل مش هياخد منك وقت. انتظر دقيقتين لغايه لما الجلو يشمع. لو عندك ملحق تاني هتربطه اوكي، ممكن تركن ده دلوقتي وتشتغل في التاني. في كل الاحوال علبه الجلو بعد ما بتخلصها او بعد ما بتلحم لحام تخلي الغطا فوقها كده، ما تخليهاش معرضه للهواء. تعرضها للهواء هيخلي الجلو نفسه يبوظ. طيب حاجه ثانيه بالنسبه للتمارين المغلقه. بالنسبه للتمارين المغلقه في ترتيب عندنا احنا بنعمله علشان التمرين لما نيجي نلحمه. احنا بنلحم جزء جزء. في ناس بترتب غلط. الكلام ده حتى لو في حمام، انت حتى في الحمام بيجي لك اخر جزء اللي احنا بنسميها الغلق او الجزء المغلق، لازم تقفل الاثنين مع بعض. طب لما اجي اقفل الاثنين مع بعض، الحديد ممكن تشد وتتعافى عليه. البي في سي ما ينفعش تتعافى عليه، لازم تتعامل معاه بعقلك. بعقل ازاي؟ لو انا عندي الدايره المغلقه دي انا ممكن اعملها بالشكل ده، الحم كل دول مع بعض واجي في الاخر خالص اروح حاطط الكوع وحاطط دي كده. عشان احط دي كده لازم اشد دي كده واشد دي كده واشتغل كانه حديد. الكلام ده في البي في سي غلط، مش صح. لو انا شغلت عقلي وعندي دايره مغلقه زي دي هركبها بطريقتين. اول طريقه ملحق وماسوره، ملحق وماسوره، يعني اعملهم الجزئين دول مع بعض وبعد كده الحم الجزئين دول
بحيث في الاخر ما يكونش فيه اي ضغط، ما شدش التمرين امزعه. او الطريقه الثانيه يا شباب انك تلحم الجزئيه دي 2 ملحق و2 مصروف، وتبدا تدخل الاثنين دول في بعض. القصه ان انا بعد ما الحم ما ينفعش اشد التمرين امزعه، لان ده هيأثر على اللحام اللي انت لسه عامله ما بقالوش ساعه ولا ساعتين. طب هفرض ان انا مضطر، هفرض ان انا دلوقتي مضطر وان التمرين ده الطرفين دول ثابتين وده نازل فيه كوع، ولو ان طبعا كل حاجه ليها حل برضه، بس انا هفرض اصعب حاجه ان انا مضطر ان انا الحم التحمل بالشكل ده، مضطر يعني لازم اشد التمرين. يبقى التمرين ده او المواسير اللي انت ثبتها النهارده تشتغل عليها بكره، ما تشتغلش عليها في نفس اليوم. لو اشتغلت عليها في نفس اليوم وجيت شدتها اللحام ده لازم هيجيب ميه. وانا اتكلمت في موضوع الميه، احنا بنتكلم فيه ضغط الميه والتسريب. في حاجه اسمها التسريب انك تشوف بعينيك ميه نازله، دي مش مشكله. في حاجه اسمها ضغط الميه، لازم المواسير تتحمل ضغط الميه، مش بس يكون مقاوم للتصرف. طيب اللحام بتاعي اهو شد خلاص، هبتدي الحم الجزء الثاني زي ما احنا خدنا بالنا اللي احنا سيبناه خد وقت براحته خالص اهو. بحط الجلو. في حته فنيه ثانيه مهمه جدا يا شباب. اول حاجه الكوع او الملحق خليه مايل لبره مش لجوه، عشان الجلو ما يخش جوه الماسوره، يعني خلي الملحق مايل لبره. برضه الجزء اللي بره ده حاول تحط عليه الماده اللاصقه، والماسوره برضه البيب. بعد كده بتبدا تضغط زي ما احنا شايفين، تشكل دبله اهي زي بتاعت التبليل من الجلو. واحنا اتفقنا ان الجلو دي الخامه بتاعته اصلا نفس الخامه بتاعت البي في سي، يعني الخامه اللي مصنوع منها الجلو المفروض ان هي نفس الخامه بتاعت البي في سي. كده كاني بعمل بالظبط اللحام الحراري اللي كلنا عارفينه، بس بطريقه كيميائيه بدون حراره. هو الجلو بياخد الماده دي والماده دي ويدمجهم مع بعض. كده الشكل النهائي للحام زي ما انتم شايفينه كده. يكون هنا اهو عامل زي دبله اهو، مشمع عامل زي الشمع. كده اللحام ده سليم. وطبعا هتنتظر لو هتلحم فيها جزء تاني هتنتظر لغايه الدقيقتين بتوعك لما يعمل. الناس بتسأل عن المسافة بتاعت اللحام. الصوفة دي هم عاملينها بقياس المسافة بتاعت اللحام. يعني المسافة بتاعت اللحام زي ما احنا شايفين اهو، بص الجلو قرب شوية الزوم. هو الجلو مسافة الصوفة هي مسافة اللحام، مش محتاج ازود عنها. ما احطش بقى اللحام يوصل لغاية هنا، هي مسافة الصوفة بالظبط. الصوفة دي معمولة بشكل معين، طبعا هي معمولة دائرية علشان لما اجي في الملحق نقول الملحق لما اجي في الملحق من الداخل اعرف الف الصوفة تاخد الجلوف داخل الملحق كله من كامل، وهي برضو واخدة نفس المسافة بتاعت الملحق من الداخل العنق. يعني هي الصوفة بتحدد لي المسافة بتاعت اللحام. طبعا لما باجي بعد كده اضغط الاثنين مع بعض، اللحام الزياده بيطلع يعمل لي الدبله اللي احنا شفناها المره اللي فاتت. بس عشان المعلومه دي حد سالنا عليها ومهمه. شكرا. السلام عليكم.